هذا الشي كلش بسيط ونازك، منظره كلش حلو اذا خليتوه بالصالة او غرف النوم. متوفر باللون البيجي وايضا باللون الجوزي، وسعر القطعة 33,000 فقط. box ملابس او العاب على شكل سيارة، خل اشوفه لكم من الداخل. واسع وكلش مفيد وشكله حلو، طبعا بيه اكثر من لون للبنوتات وللولد، وسعر القطعة 3500. تعلاقة مفاتيح خشب، وهذا الشكل شكله كلش حلو، وايضا تقدرون تعلقوها، وسعر القطعة 1000 دينار. وشوفوا جمال الالوان والنزاكة. كاسة فرفوري بالحجم الصغير، قياسها 4.5 انش. شوفوا جمال الالوان، نقشة مالتها كلش. كلش حلوة، وسعر القطعة تخيلوا 500 دينار بس. جزدان بهذا الشكل ال cute، شوفوا شكله شقد حلو، وايضا بهذا اللون باللون الاصفر والرصاصي، وسعر القطعة 1000 دينار بس. set ماعون شاي فرفوري كلش شكله حلو ملون، متكون من 6 قطع، وسعره 2000 دينار. دولكة اكريليك شفافة والغطاء مالتها ملون، كلش شكلها حلو وجدا قوية، وسعر القطعة 2000 دينار. خاولي بهذا الشكل، طبعا الخامة مالته كلش ناعمة وحلوة مثل ما تشوفون، وسعر القطعة 1000 دينار. علاقة ملابس بلاستيك متكونة من 5 قطع وبسعر 1000 دينار. كاسة اكريليك بالحجم الكبير، حجمها واسع وكلش شكلها حلو، الفواكه الخضروات الاشياء اللي انتو تعجبكم، وسعر القطعة 1400. مهدارة بهذا الشكل كلش قوية ونوعيتها زينة، وايضا باللون الاسود، وسعر القطعة 1000 دينار. شوفوا جمال الشغلات اللي نجيبها لكم، غصن كلش حلو تقدرون تعلقوه بالمكان اللي انتو تريدوه. شوفوا الجمال، وسعر القطعة 1000 دينار. حافظات بقوليات بلاستيك شفافة بالحجم الوسط، وأيضا الغطاء مالتها ملون، طبعا متوفر بيها أكثر من لون، وسعر القطعة 1400. شوفوا النزاكة، set glass زجاج بهذا الشكل الحلو شفاف، وأيضا القاعدة مالته كريستال، متكون من 6 قطع، وسعر ال set 2500. مبرد أظافر كلش نوعيته زينة، وسعر القطعة 750. سلة نفايات بلاستيك بهذا الشكل، شكلها كلش بسيط وحلو، وأيضا حجمها واسع كما تشوفون، متوفر باللون الوردي وأيضا باللون البيجي، وسعر القطعة 1400. set فرش مكياج 5 قطع بأشكال مختلفة، وسعرهم 1000 دينار. فلاش هارموني الأصلي كلش نوعيته زينة وأنصحكم بيه، وسعره مجمعنا 1000 دينار فقط. كردان بلاستيك بالحجم الكبير، شوفوا النزاكة كلش شكله حلو، طبعا بيه أكثر من لون، وسعره قطعا. الماعون كله بنقشة فشي كلش مرتب، والفنجان كل واحد لون شكل، شوفوا الترتيب كلش مرتب وحلو، متكون من 6 قطع، وسعر ال set 17.5. شوفوا الترتيب والأشياء الحلوة اللي نجيبها لكم. set فطور طبعا متكون من 4 قطع بأشكال مختلفة، شوفوا جمال يده مالتها كلش cute، وسعر ال set 2000 دينار. شكردان زجاج بهذا الشكل، فشي كلش نازك، وأيضا بيه الغطاء مالته كلش شكله مرتب، وأيضا بهذا اللون، وسعر القطعة 1000 دينار. وكل الأشياء المفيدة نجيبها لكم. أرجل كراسي جيلاتينية بهذا الشكل كلش مفيدة، متكونة من 4 قطع، وبسعر 750. حافظة بلاستيك بهذا الشكل، الغطاء مالتها شفاف، متكونة من قطعتين، وبسعر 1000 دينار. مفرش متعدد الاستعمال، تقدرون تستعملوه لل counter، للثلاجة، المجرات، الأشياء اللي انتم تريدوها. قياسه 150 في 45، بأكثر من رسومات وألوان، وبسعر 1000 دينار. box متعدد الاستعمال، تقدرون تخلون بيه الملابس، الألعاب، الأشياء اللي انتم تريدوها. طبعا حجمه كلش واسع من الداخل مثل ما تشوفون، وأيضا بيه سحاب من فوق ومن الجانب، بنفس الوقت كلش مفيد لكم. متوفر بيه أكثر من لون وأكثر من رسمة مثل ما تشوفون، وسعره 5000. مزيل دهون ماكس كلش نوعيته زينة وبسعر 1000 وربع. قراصة ملابس بلاستيك 16 قطعة بسعر 1000 دينار. وشوفوا شنو رجعنا وفرنا لكم من جديد، هاي الشمعة اللي اغلبكم حبيتوها بالحجم الصغير، زجاج، شي كلش مرتب ونازك، وسعر القطعة 1000 دينار. ويلا حبايبي تعالوا خل اشوفكم هاي حاملة الكلينكس ايش قد شكلها حلو، وبنفس الوقت كلش مفيدة لكم. هنا بيها مكان اللي مال الكلينكس، وايضا بيها هنا خانات تقدرون تخلون بيها فرش المكياج او الاقلام، الاشياء اللي انتو تعجبكم. متوفر بيها اكثر من لون، وسعر القطعة 4000. قالب كيا قياس 24 الاصلي بهذا الشكل وبسعر 5000. glass قصبة بلاستيك بهذا الشكل كل شكله حلو بأكثر من لون، وسعر القطعة 1000 دينار. شوفوا الشغلات الحلوة اللي نوفرها لكم، كوب بلاستيك بهذا الشكل الحلو، شوفوا الجمال بيدات وأيضا باللون الأصفر. طبعا متوفر الشكل الثاني cute، شوفوا الجمال، وسعر القطعة 750. glass تولي بزجاج بهذا الشكل كل شكله حلو، وسعر القطعة مجمعة 500 دينار. مفرش عجين جلاتيني بهذا الشكل كلش مفيد لكم، وسعر القطعة 2000 دينار. شرشف نفر طبعا ويا وجه مخدة، الخامة مالتهم كلش حلوة، وما اسولف لكم عن جمال الالوان والرسومات، واحد احلى من الثاني، كلش حلوات، وبسعر 10500. طبعا بيها هواي اشكال. احتياط معينة اللي بهذا الشكل كلش نوعيتها زينة وبيها أكثر من لون، وبسعر 1000 دينار. واقية حرارية خشبية بهذا الشكل، حجمها صغير بالشكل المربع، متكونة من 6 قطع وبسعر.